السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن أداة مميزة من أدوات الكابتشر 1 اللي بتسمح لك إنك تتحكم وتعدل الألوان اللي هي الكالر إديتر. حنتكلم اليوم فقط عن قسمين من أقسامه اللي هن البيسك والأدفانس أو البسيط والمتقدم. محرر الألوان أو قسم الكالر إديتر موجود في حقل أو تاب الكالرز اللي بتمثل فيه 3 دوائر. القسم المبسط من الكالر إديتر بيسمح لنا إنه نغير 8 ألوان بشكل رئيسي ومنفصل عن بعض البعض، بالإضافة إلى سبيكترم بيسمح لنا إنه نغير جميع الألوان مرة واحدة بأداة واحدة فقط. كل لون بيسمح لنا إنه نغير ال3 أجزاء الرئيسية اللي فيه، اللي هي Hue, Saturation و Lightness، أو بالاختصار HSL. هيو بتسمح لنا انه نحرك مركز اللون اللي اخترناه للون المجاور له على نطاق الالوان او السبيكترم. حنلاحظ انه اللون الاحمر بيجاوره لليمين اللون البرتقالي، او الجهة الاخرى من اليسار حنلاقيه بيقرب من الماجنتا او اللون الزهري. طبعا بامكان ان نعرف نفس الشرح، يمين الاحمر حنلاقيه برتقالي، يسار حيرجع للون الماجنتا. ايضا اداة السحب نفسها تشرح لنا إذا رحنا 30 نقطة لليمين حتودينا للون برتقالي، 30 نقطة لليسار حتودينا إلى الماجنتا. Saturation تسمح لي إني أتحكم في درجة تشبع اللون بزيادته أو إطفاء اللون. Lightness بتسمح لي إني أتحكم بخفة أو حدة وهج اللون بزيادة البرايتنس أو تقليلها. أيضا هناك طريقة أخرى في اختيار اللون والتحكم فيه عن طريق استخدام أداة محرر الألوان المباشر أو Direct Color Editor، أو اختصارها D. بمجرد تفعيل الأداة بتسمح لنا أنه نختار اللون مباشرة من الصورة، وبالضغط المستمر بالماوس يمين والسحب يمين يسار رح يخلينا نتحكم بدرجة اللون. فوق تحت بيخلينا نتحكم بدرجة التشبع، وبالضغط المستمر مع زر Alt للويندوز أو Option للماك بيخلينا نتحكم بالخيار الثالث اللي هو Lightness. فخلينا نشوف. مجرد اختيارنا اللون الأزرق ونتحكم في يمين يسار حيورجينا إنه بيغير اللون. فوق أو تحت بيخلينا نتحكم بدرجة التشبع، وأخيرا بالضغط على زر Option أو Alt نقدر نتحكم يمين يسار بتفتيح اللون أو تغميقه. بإمكاني تغيير خيارات التحكم باستخدام هذا الزر، أو مباشرة بالزر اليمين على الصورة وتغيير الخيار اللي بشوفه مناسب، بالإضافة إلى درجة حساسية التحكم، فممكن أخليه سريع أو ممكن أخليه بطيء جدا. والمربع التاسع بيسمح لنا أنه نتحكم بنطاق الألوان بكامله بتحريك جميع الألوان 30 درجة للون المجاور يمين أو يسار، بالإضافة إلى الساتوريشن أو درجة التشبع. ولكن للعلم درجة التشبع في هي الأداة بتكون أقوى بكثير من أداة التشبع أو الساتوريشن الموجودة في الإكسبوجر. هنلاحظ إنه الأداة هون تحكمها خفيف وناعم مقارنة بهي الأداة. للتحكم بشكل أدق بإمكاننا إنه نختار القسم المتقدم اللي هو Advanced. نختار الأداة هي عشان نقدر نختار اللون المناسب للتحكم فيه، بيعرض لنا إياه بطريقة دائرية. طبعا حنلاحظ انه توزيع الالوان قد يكون مختلف عن الموجود عندكم، والسبب اني انا مختار في الاعدادات اني مستخدم الفيكتور سكوب عوضا عن الستاندرد. قد يكون ستاندرد هو الموجود عندكم، فانا مستخدم الفيكتور سكوب. كوني اني بستخدم ايضا نفس الاداة او نفس توزيع الالوان في مونتاج وتعديل الالوان على الافلام، فتوزيع الالوان بيكون متشابه نفسه.
إذا حابين ترجعوا للستاندرد اللي هو العادي فما في أي اختلاف، مجرد إعادة توزيع الألوان على الدائرة. مركز الدائرة بيعرض لي الألوان قليلة التشبع أو الباهتة مقارنة بطرف الدائرة اللي بيعرض لي الألوان كاملة التشبع. طبعا باختياري للون الأخضر بشكل تلقائي البرنامج استثنى الألوان الباهتة، بإمكاني إني أرجع أدرجها بالسحب وإدراجها ضمن اختياراتي. بالمقابل نفس الموضوع بإمكاني إني أستثني الألوان كاملة التشبع بالسحب من الطرف الآخر. عشان أعرف اللون اللي أنا اخترته وضمن النطاق ولا لأ، بإمكاني إني أختار على View Selected Color Range، بيعرض لي اللون اللي أنا اخترته، واللون اللي أنا ما اخترته بيكون بالأبيض والأسود. هنلاحظ إنه في اختياراتي أدرج اللون المجاور له وهو اللون الأصفر. بإمكاني التحكم وأستثني هذا اللون بسحب أطراف النطاق اللي أنا اخترته، فاللون الأصفر بيكون موجود على يمين اللون. بإمكاني إني أحاول أسحب وأستثني لين لما أشوف إنه اللون الأصفر صار لونه أبيض وأسود، وبالتالي بعرف إنه استثناه وضل محافظ على اللون الأخضر اللي أنا اخترته. عشان أتأكد إني اخترت جميع درجات اللون الأخضر، بإمكان إني أسحب الطرف الآخر وأضمن إني اخترت جميع ألوان اللون الأخضر، بالانتباه إني ما أدرج الألوان المجاورة للطرف الثاني. الخيارات الموجودة أمامي للتحكم بالخيار اللي أنا اخترته، فأول واحد اللي هو Smoothness اللي هي درجة النعومة أو نعومة دخول اللون اللي أنا اخترته مع واختياره للألوان المجاورة. فإذا زدت القيمة بإمكانه أنه يدرج ألوان أكتر، وبالتالي راح نلاحظ أنه رجع اللون الأصفر يدخل في اختياري، أو بإمكاني أني أخليه جدا حاد وبيستثني أي شيء، حتى قد يستثني بعض البكسلات، وهذا طبعا ما راح يكون في صالحنا. فبإمكاني أني أكون أو أختار قيمة وسطية، وباقي الخيارات من Hue Saturation Lightness اللي هي ال HSL بإمكاني أني أتحكم فيها بمثل البيسك تماما. بإمكانكم استخدام هاي الأداة لاختيار والتحكم ل30 لون منفصل عن بعضه البعض. قد يواجهني أحيانا أني بحاجة لاختيار لون ولكن نفس هذا اللون موجود ومتشارك مع ألوان أخرى في نفس الصورة، فبإمكاني أني أستثني هذا الموضوع باختياري فقط لهي المنطقة باستخدام لاير جديد، فرشة. بإمكاني أني أفعل الماسك باختياري لزر M أو من هذا الخيار، والرسم على المنطقة اللي أنا بحاجة لاختار اللون فيها. ما في داعي أكون دقيق في الرسم. بإمكاني أضغط على M عشان ألغي الماسك، وبنفس أداة الكلر إديتر بإمكاني إني أستخدم وأختار اللون اللي أنا بحاجة لتعديله دون التأثير على الألوان المشابهة لها في نفس الصورة. وبالحديث عن الطبقات أو اللايرز، فبإمكان إني أستخدم الكلر إديتر لإنشاء لاير جديد من اللون اللي أنا اخترته. أحيانا يكون من الصعب اختيار عنصر من عناصر الصورة بأطراف أحيانا تكون صعبة، فباختياري للكلر إديتر واختيار اللون مع التكبير واختياري ل View Selected Color Range عشان أشوف اختياري للون، حلاحظ أني أنا أدرجت أيضا بعض نقاط للون الأصفر، فبإمكاني أني أستثنيها. أتأكد أني اخترت نطاق أكبر للون الأخضر، أقلل من نعومة الإسقاط على الألوان المجاورة، وعشان أدرج كامل النطاق بالألوان الباهتة وكاملة التشبع بإمكاني أني أحرك أو بالضغط مرة واحدة فقط على هذا الخيار. بعد الانتهاء بإمكاني أني أضغط على 3 نقط أمام الكلر إديتر واختيار Create Mask Layer from Selection. راح ينشئ لاير جديد من اللون اللي أنا اخترته. عشان أتأكد وأشوف الماسك اللي أنا أنشأته بإمكاني أضغط على Alt M
للويندوز أو اوبشن ام للماك. هلاحظ انه البرنامج اختار اللون الاخضر بشكل جميل جدا. احيانا قد تكون بعض الاضافات بامكاني بكل سهولة اني احسنها واحذفها من اللاير. والغاء الماسك Alt M او Option M، وبعدها بامكاني اني استخدم اللاير في اي نوع من انواع التعديل اللي بشوفه مناسب. شكرا على المشاهدة، اتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، واشوفكم في حلقة جديدة. السلام عليكم.